دعاء الرزق والبركة. اللهم أمطرني برزق من عندك لا حد له، وفرج من عندك لا مد له، وخير من عندك لا عدد له. اللهم إن كان رزقي في السماء فأنزله، وإن كان في الأرض فأخرجه، وإن كان بعيدا فقربه، وإن كان قريبا فيسره، وإن كان قليلا فكثره، وإن كان كثيرا فبارك لي فيه. اللهم اجعل رزقي لا ينقص ولا ينفد، وارزقني من حيث لا أحتسب، وزدني من فضلك ورحمتك.